انا الصحراوي يا عمي تبون مهرج فينا. واش راك تخدم؟ ما نخدمش عمي تبون موفر لي الخلصة، موفر لي دراهم، موفر لي كلش، ما نخدمش. الحمد لله، نروح الطيارة، شوف، نروح الطيارة باطل، نجي باطل، عندي السيارة، ناخذ الغاز باطل، ناخذ وقود باطل، الحمد لله، علاش نخدم؟ لهذا نحن نقول تحية عمي تبون. وحاجة أخرى، نحن شعب الصحراء، لا، اسمع، نحن اسمع، ونحن شعب الصحراء لا نريد أن، يعني نريد أن تبقى القضية الصحراوية هكذا لأننا نستفيد منها. يعني إذا انتهت القضية الصحراوية فلن نستفيد شيء. أنت تحب الشعب الصحراء، تحب الشعب الصحراء، تحب الشعب الصحراوي؟ انا نحب الجزائر complet، نحب الصحراء، الجنوب، الشرق، الغرب، الوسط. برافو. وحبيت نسقسيك، اذا عمي تبون يعطينا 5000 اورو ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل انايا. شكرا شكرا شكرا. لازم شكرا. تخدم. شكرا. لازم تخدم. اه. لازم تخدم. علاش نخدم؟ عمي تبون يعطيني 5000 اورو، علاش نخدم؟ ما تخدمش كاع، تدخل. حبيت نقول نزيدك حاجة اخرى، حبيت نزيدك حاجة اخرى، تعرف باللي حنا نروحوا في الطيارة باطل. انت من الصحراء الغربية؟ تيندوف، حنا في تيندوف. الصحراء الغربية، انت من الصحراء الغربية؟ لا، ماشي غربية، حنا في تيندوف. الصحراء الغربية كاين في المغرب، كاين في المروك، حنا في تيندوف. تندوف. اه، اسمع، حنا في تيندوف، حنا في تيندوف، عندنا حنا في الصحراء تاع تيندوف، عندنا الرئيس تاعنا اسمه ابراهيم غالي، هو اصله مغربي. واسمع، ونزيد لك حاجة، تيندوف حنا عندنا الدولة وسط الجزائر. الله يحفظ بلادنا كاع، الله يحفظ بلادنا. اللهم امين، اللهم امين. بصح حبيت نقول لك حاجة قبل ما نمشي. لقجع كي دخل tenue تاع بركان، نتوما نحيتو الخريطة من ال tenue ولكن خليتو الدحميس. واش على بالك بلي الدحميس حتى هو فيه الصحراء المغربية؟ هذا القجع داير لكم contre خطه. خابتي كبسو، خابتي كبسو، بعثوا لنا وردة ولا كاش عفسة باش نطيح هذايا، او يحوس يقسم البلاد هذا ويقول لك احنا الصحراء وحدنا والجزائر وحد. حنا عندنا دولة، واسمع، وحنا نعيشوا من خير الجزائر، الغاز الجزائري، ونعيشوا من البترول الجزائري، الحمد لله، حنا نعيشوا من البترول الجزائري. ونحب نقول كلمة للشعب الجزائري: سمحوا لينا، راكم كتجوعوا.